حياكم الله من الحسا وأهلها الطيبين. في هذه الحلقة رحلتنا بدت من الفجر في مطعم الحمراء المشهور بالكراعين بالخبز الحساوي. بعدها توجهنا لمطعم باب القطان المتخصص في المندي الحساوي الأصيل، وشفنا كل خطوات تحضيره لين جهز وتذوقنا أحلى مندي حساوي. وختمناها في مطعم بيت الجنعد وقدم لنا أشهى الأطباق البحرية. تابعونا لاكتشاف المزيد، ويا سلام يا سلام عليكم. يا سلام يا سلام. Action. Buongiorno. Hello. Bonjour. Hola, ¿qué tal? صبحكم الله بالخير. أحلى شيء تقوم من النوم 4:30 الصبح وين تاكل باجة وكراعين. تعالوا أوريكم المطعم. حياكم. هذا اللحم جديد ها؟ اي هذا جديد، هذا حق صباح. اي حق الصباح ها. يستخدمون هني الخبز الأحمر، تشوفون هذا الخبز الأحمر يحطون عليه من المرقة. هذا الصفو كله، هذا كله كولاجين. يا سلام. باكر هذا مال 56 سنة. ما شاء الله. المطعم 56 سنة. 56 سنة هالمطعم يقدم الباكر الكراعين، واللي يميز الكراعين هذه يسوونها بالخبز الأحمر الحساوي. تخيلوا هذا ثاني مرة أجي هالمكان. أول مرة وصلت من الدوحة الساعة 7 الصبح، هو يفتح متى؟ 4:30 الفجر. وصلت 7 واللي يقول لي خلص الأكل. استغربت. ما شاء الله في ساعتين مخلصين قاضين على الهاي. نبتدي مع الشوربة. تدرون هذه الخلاصة كلها مالت الباتا هني. شو نسوي؟ من زمان ما قلتها، نعطيها شنو؟ عصرة ليمون. نعطيها عصرة ليمون. هذا فطور العظماء. يا سلام. يقول لك شنو؟ تاكل باتا وما تتحاتى. ها؟ ليش يخلص الموضوع بسرعة؟ ما شاء الله في ساعتين يخلصون الكمية. لذيذ. هذا شنو؟ سوبر. يا سلام يا سلام. ندش على الكراعين الحين. هني اللي يميز المطعم يسوي شنو مع الخبز الحساوي الحمر. نعطيها عصرة ليمون على هالكراعين. يستاهل العنوة صراحة. اللي يبي الحسا لازم يمر ياكل هالكراعين. لذيذة. شوف ناخذ مع، شفتوا انتوا المرقة والخلاصة، ومع الخبز الحساوي. هذا الخبز الحساوي، الخبز الحمر. شوفوا هذا الخبز الحمر. الحلاوة اللي في خبز التمر مع طعم الباكة معطيه ليفل ثاني، ومعطيه حلاوة على كيفكم. كل الشوربة والخلاصة يد فيها الخبز الحساوي. تدرون الخبز الحساوي يسوونه بالتمر، والحين مع هالميكس معطيه مذاق ما شاء الله 10/10. أحلى شيء إن أنت قاعد تمصص هالكراعين، كل الطعم والخلاصة فيه. جيتوا الحسا لازم تمرون هالمطعم. أنا أنصح فيه وبقوة. هالمطعم لازم تجي تجربه. ما شاء الله المطعم صار له 56 سنة. المطعم يستاهل انك تجي له بدري عشان تلحق تحصل لك من هالكراعين. ناخذ من الخبز الحساوي هذا بعد. شوفوا هالخبزة شلون متشبعة. شوف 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 شوف. بسم الله. حلاوة الخبز الحساوي وفي تمر، طعم حلو فيه، مع المكس البهارات اللي في الباكة يعطيك تعظيم سلام. يقول لك يا سلام يا سلام. ما في شامل، لا تقعد تكحكح ولا شيء. خلصت. شوف
خلصته. باقي الخبز الحساوي تبيه؟ جدا استمتعت هالمطعم، من أكثر المطاعم اللي استمتعت فيها في الحسا، لذيذ، كراعين صدق لذيذة. أنصح الجميع بزيارة المطعم. روح إن شاء الله نشوفكم على الغداء. مع السلامة. ما شاء الله هذول طباخين مطعم الحمراء، أحلى كراعين في وين؟ في الحسا. حياكم الله في الحسا. حياكم الله من الحسا واهلها الطيبين. انا اليوم راح اقدم لكم من اشهر الاطباق الحساويه اللي هي المندي الحساوي، وانا عند اشهر مطبخ واقدم مطبخ في الحسا اللي هو مطعم باب القطان. حياكم الله. وصلنا مطعم باب القطان من اشهر المطاعم اللي في الحسا. ابو احمد حياك الله يبا، حياك الله. الله يطول لي عمرك. الله يسلمك. شنو تقدر تقول لنا عن المندي الحساوي؟ طبعا لها هي في مراحل نسويها احنا، كل شيء ولله الحمد عندنا فريش اي ما شاء الله. من اللحم والدجاج. والخطوة الأولى على ما يقول طبعا يكون الصباح ابتداء من تطهير، وانت بكرامة وإكرام السامع، تطهير الدجاج وتغسيله وتمليحه، ومن ثم ابتدي إذا الدجاج خلص يجي في مراحل اللحم. لأن تعرف إذا خلصنا، إذا بتتفضل أعطيك الشرح، إذا خلص هذا التنظيف وابتدى الآن هنا عندنا. هذا خلاص هذا الآن بدأ التنظيف. أي. اللحم تحت والدجاج فوق. اي. لان الدجاج ياخذ حروره اقوى من الدجاج. نعم. فيصير ذا القوه، وبعدين اذا صار عنده حراره شوي ينتقل الى الدجاج. حلو. طبعا في مراحل اثنين، يكون الدجاج بالتنور ساعه ونص، اذا كان مع اللحم فساعتين ونص. شو اللي يميز الطعم اللي هو الخشب الحطب اللي انتم تستخدمونه؟ احنا جذوع، هو مسمى واحد. ايه؟ لكن يسمى على اساس انه جذوع نخل، كرب النخل. ايوه. ابو احمد شنو تقدر تقول لنا على هالمكان؟ والله ذا المكان طبعا زي ما تشوف هي جذوع. الجذوع ذي طبعا زي ما قلت لك مو بتوه، يعني قديما المطعم يتقارب 16 سنه ما شاء الله. يعتبر، وما نقول ان شاء الله انه شبيه رقم ثاني ثالث في الاحساء ما شاء الله للمندي. ما شاء الله. بس اللي يجيد الجذوع ونعملها جذوع رسمي، لا نعمل لا باثل ولا نعمل باي خشب او مثلا امور ذي، هي بس المصممه للجذوع على فكره، وهي اللي تعطي الطعم. هي اللي تعطي طعم. هذه الطريقه ابو احمد عشان يجهزونه حق التنور. ها، هي على اساس انه يكون اريحيه لشب النار. اي. لان ذي مع الفتره ذي يابسه تكون جامده، فكذا اريح لنا. اريح. بالنسبه الان بالنسبه للصيف في الساعه ونص. ساعه ونص. اي، بس بالنسبه في الشتاء لا يقل يعني من 6 الين الساعه 9، لان الجو بارد حتى الارضيه، واحنا في محل ارياف. دار الحيط كله عندنا ارياف. نخيل، وتعرف النخيل المويه ترطب على ما توصل. ففي الشتاء ياخذ وقت اكثر. ياخذ تقريبا 3 ساعات. اذا جمر الجذوع تجمرت خلاص وهدت، ما يكون في دخان. لان الدخان مو بزين بالنسبه حقه، يكون صافي عنده تجمير كامل. ما شاء الله ابو احمد. تشوف هني 20 تقريبا، عندك 20 مكان ما شاء الله. عندي 29 ما شاء الله. 29 تنور. هذا يستخدم طبعا في الايام العيديه، الخمسه، السته، الخمسه، ايام الجمعه والسبت الويكند يستخدم الى تقريبا 12 11. عندما تكون مناسبه زواج ولا شيء يشتغل ال 29 تنور. 29 ما شاء الله. تقريبا كل واحد يبي له 8 جذوع تقريبا. تقريبا 8 من 7 الى 9. من 7 إلى 9. اي، من 7 الى 9 جذوع. وياخذ تقريبا ساعة ونص عشان يحمى التنور. هذا بايام الصيف الان. اي. اما بايام الشتاء يكون الساعة مباشرة من الساعة 5 ونص لين الساعة 8. ننزل احنا طلبات متفاوتة. اي. ناس تبي 12، ناس تبي 1، ناس تبي 2. فاحنا مبرمج التنور اللي بيمشي يبون مثلا الساعة 12، مجبور لازم اشغله بال6 الصباح. ما شاء الله. مثل ما تشوفون هني الخطوات، اول شيء يتغسل العيش، بعد ما يتنظف عدل يتنقع في الماي، اقل شيء يبي له نص ساعه. كل شيف يعرف توقيت العيش متى يكون جاهز. تعالوا الحين اوريكم بعد ما يكون جاهز شنو راح يضيفوا له.
هذا الرز ابو احمد اللي انتم تستخدمونه. نعم هذا الرز اللي نستخدمه احنا، مثلك عارف هذا الرز. قلت لي ابو احمد كل جدر يبي له كم كيلو؟ تقدر؟ 3 كيلو. 3 كيلو. 3 كيلو. والان يعني تعطي الوقت اللي التيم زي ما قلت لك تفضلت اول شيء الشيف خلاص بيعمل له تنظيف، هو نظيف للحم وينقع بالمويه ثم يشغله ثم يعود الى الجدر ويتركب عليه المسمار والهيل والدرسين والطماط والفلفل والزبده يكون جاهز على التنور. وعلوب الفلفل؟ اي علوب الفلفل هم موجود. ايوه يعني هاي اهم شيء التوقيع هذه يا ابو احمد. نعم كلها موجوده، ما ينزل التنور الا متكامل ان شاء الله، الا يكون جاهز. ابو احمد بعد ما شفنا كل التحضيرات، الحين جهز كل شيء عشان ننزله التنور، شنو اول خطوه لازم ننزلها طبعا بالتنور؟ اول خطوه ما تقدمنا عليه من تحضير اللي كله اللي ذكرناه موجود. اول خطوه الان ينزل الرز في التنور. الرز اول شيء في التنور، في اثناء حتى يكون تكاي للحم والدجاج مع التنزيل. عاد ينزل هنا يتراوح من 5 جذور الى 6 جذور. الحين ننزل اول جدر. نعم زي ما قلت لك يتراوح من 5 جذور الى 6 جذور. ما شاء الله. الحين كم جدر نزل؟ الحين 3 و8. 8 ما شاء الله. 8 جذور. نعم. تبارك الرحمن. حياك الله. الحين نزل كل شيء. بالنسبه استاذ فهد انا قلت لك الجذور تكون تكايه زي القواعد حق اللحم والدجاج. في ذا الفتره خلاص 9 جذور وعندي ذبيحه ونص وعندي حدود تقريبا 25 حبه دجاج. ما شاء الله. يحتاج لهم الى الان في ذا الوقت ساعتين مع شده الحراره. يلا. وبعدها في خطوه ثالثه عند التسكير ودي تنتبه لها. يلا ابو احمد كذي احنا سكرنا الحين التنور. سكرناه على اساس هذا الخياش فيها مويه ممتل بمويه ونسكره بالغطاء الصحن كبير. اي لا سكرنا دار مداره حتى الهواء ما يخش. ياخذ حراره كتمه. والطابوق عليه ضغط علشان يثبته عشان ما يدش الهواء. بالعلم نشوفه من قوه الحراره شوف التبخير هذا المويه. طبعا بعطيك هنا عندنا ركيزه المويه هناك الحين بنشوف. المويه حبيت اعطيك خبر يلا. ان هذا ثابت لمده ساعتين. وهاي الخياشه الحين نشوف شلون انتم تسوونها موجوده كيف نعملها. نعم يلا. هذه هني المكان الخياش. هذا محل الخياش، هي عباره عن تسكير التنانير ومويه نظيفه وذلين نظاف يعني ما لازم تتبلل كلها بالمويه وتغطى التنور بالمويه وتعتبر بارده المويه. لازم المويه تكون بارده المويه وكلها خياش ذلي على جميع، لان مثلك عارف انا قلت لك عندي 29 تنور وعندي في المستودع زي ذلي، لان تحتاج احيانا في الشتاء يحتاج الى ركب 6. يعني ما ينزلون الا لازم اول شيء تنزلهم في الماء ماء بارد مستمر ماء بارد واذا تكتمل نغطي بالصحن الكبير ثم الخياش الان عليه 3 صيفي، بالشتاء ركب 6، بالاضافه ان عليه الطابوق ضغط عليه علشان ما ينسم ويصير ياخذ الحراره قوه. جهز ما شاء الله طلعناه من التنور. نعم ما شاء الله مستوي تبارك الرحمن. الله يسلمك. ما شاء الله تشوفوا شلون قاعد يقطر. ما شاء الله شوفوا كل هاي التقطير كان ينزل على العيش. ينزل العيش من كوان الشحم يفيده على الزبده اللي حطينه. نعم. يفيده بعد على يعني تسومه اللحمه، يصير نكهه اللحمه بالرز تسومه طيبه. ما شاء الله. فنوعين نستخدم الرز، بس الارجح اللي مطلوب عندنا يبون الرز باللحم دايم. ما شاء الله. فمجبورين ما نخلي بدجاج، يكون رز بلحم مستمر. مستمر اللي انت مثلك عارف. شوفه هنا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. شوف حراره لكن متحملين شويه. ما شاء الله. الله يعطيك العافيه. زي ما قلت لك الدجاج وكله مستوي للحم. هذا ماخذ من الوقت الان. طبعا احنا عجلنا لان اساس خذنا الحين ساعه و45 دقيقه فيه، لان فيه لو ما في لحم يكون ذا ساعه بس، ولكن اللحم لابد اعطيه 40 ساعه. واليوم الاجواء طيبه عندنا بالحسا. ما شاء الله. ما في حروره، ولا لو في حروره اقل شوي، لكن نقدر نعطيه ساعه و45 دقيقه خلاص ما عليه اي ملاحظه، يكون جاهز. نعم. مثل ما شفتوا طلعنا اللحم والدجاج اللي استوى، وهني الجذور هذه تشوفونها ما شاء الله كل العصاره اللي كانت تنزل من الدجاج واللحم كانت تنزل وتنقط في الجدر، فالعيش كله متشبع بالطعم.
حياك الله يا استاذ فهد. الله يطول لي الله عمرك يعطيك. حبيبي. طبعا احنا اللي ابتدينا من الخطوات الاولى، علمتك من البدايه حتى دخول التنور حتى الان، جابوا المنتوج لنا ما قدمنا اليوم. وانت ان شاء الله تتفضل، وهذا مو بحقك، حقك اكبر، الله لكن يطول لي عمرك. ذوقك ونتيجه نبغى من عندك. الله يطول لي عمرك. اي والله هذا الشرف لنا في قدومك. شرف لي حبيبي. انت والاخ، الله يعطيك العافيه. الله يطول لي عمرك. حياك الله. تفضلوا عادي. الله يطول تفضلوا. عمرك. تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الرحمن. العيش متشبع كله بالطعم اللي نازل. شفتوا اللحم شلون كان يقطر وينزل على العيش والدياي، فكله متنكه، وطعم السموكي اللي معطيه طعم جميل، السموكي اللي من كرب النخل. تبارك الرحمن جدا جدا لذيذ. طعم التدخين مال كرب النخل معطيه لذة. اللي يميز المندي الحساوي انهم ما يحطون بهارات، اعتمادهم على طعم اللحم والسموك اللي يجي من كرب النخل. التدخين ما شاء الله عليه جدا لذيذ، بس مجرد ملح يملحونه. مثل ما شفتوا اليوم احنا كنا في ضيافة اليوم ابو احمد في مطعمه باب القطان، وجربنا. شفتوا الخطوات شلون نسوي المندي الحساوي. بيض الله وجهه واكرمها الله، ما قصر. الله يغنيه على هالاكل اللذيذ. اتمنى عجبتكم الحلقه، ونشوفكم في مكان ثاني. حياكم الله في الحسا. يا سلام يا سلام. واحمد اللي عارفه انك راعي بحر، ما يصير تمشي بالحسا وتطلع ولا تاكل سمك. يبي له سمك الحين. يلا. شنو المطعم؟ بنروح مطعم بيت الكنعد. بيت الكنعد. يلا حياكم الله. ما شاء الله هني تشوفون الانواع هني كلها كامله. عندكم الشعري، الكوفر، العندق، العروس، وعندكم الكنعده. ما شاء الله شوفوا الكنعده شلون ايش كبر. فالمطعم متخصص في السي فود. الحين راح نشوف نطلب طلباتنا اللي نبيها، ونشوف الشيف شلون راح يسويها. حياكم الله. تشوفون قاعد ينظف السمكه. هذه السمكه نهريه. ابو عبد الله يقول لي ان هذه اسمها عروسه، صح؟ هي قاروس. قاروس. اوكي. قاروس، ولكن يعني هنا عرفت باسم عروس. عروس. ايه. عروس. فهني مسمينها للحين ما تزوجت يعني. للحين ما تزوجت. اوكي. وهذه من الاسماك النهريه، بس انتم محبوبه عندكم هذه. ها عشان كذي انا طلبتها. نعم، وتتميز ان لحمها طري. شنو احلى شيء هذه في الفرن؟ في الفرن. احلى شيء في الفرن، دائما يسووها دفتر وبالفرن. هذه اول مره جربتها. كان احد الصيادين الباعه نصحني اني اجربها، قلت له لا شكلها لونها اسود ما عجبني. ما عجبتك؟ فقال لي جرب طعمها وتشوف. وصحيح سبحان الله يوم جربت الطعم جدا جميل لذيذه. شفتوا شلون شال الصفط نظفها، وشال الصفاط، والحين ينظف بطنها. ابو مازن حبيبي، ابو مازن انت من وين يا ابو مازن؟ انا من مصر. يا سلام، اجدع ناس حبايبنا. الله يطول لي عمرك. من وين من مصر؟ من دمياط. دمياط ما شاء الله. هذه تتبيله السمك هني. شو البهارات؟ الملح. في ملح وفي كمون وفي كزبره. وهذا الصوص فوقه. يا سلام.
الحين راح تبل الكنعه، شوف هذه قطعه الكنعه تبلها وراح ينزلها الحين في الزيت. ايه السمكه دي؟ عروسه لسه ما تجوزتش؟ لسه يا دوب يعني ما خشت الدنيا لسه؟ تخش دنيا ان شاء الله بعد ربع ساعه كده ان شاء تخش دنيا الله حبيبي. قشر الربيان الحين يجهزه، بس هذا ترى ربيان مزارع. ايوه ريال مزارع باين. ايه عارف انا اغوص 70 متر تحت. غشمر يا ريال اقول طب بالركب لا بس انا سيارة. الصج انا صياد ترى. ايه اقول ابغى اجي ابغاك تعلمني من الشغل عفو الصيد. عليك والله، حبيبي. نحطك فوق راسنا حبيبي يا ابو عبد الله. خليه كريسبي شوي، خليه كمان كريسبي شوي، خليه. نزل الربيان. بس الربيان يبي له سلطه بعد. يبي له سلطه؟ ليش ما يبي له خليه سلطه؟ يضبط لنا سلطه الحين. يلا تصفع ويا البحري. او كل ما الربيان انت تعرف السمك، انت طباخ شيف، كل ما سويته زياده قسه ما ينفع خلاص. ايه ما ينفع. أنا من اذا الناس- صار جابس يعني بالذات ايه فضل 3 دقائق ايه خلاص خلاص ايه ما ينوكل اصلا. ما يتاكلش. ايه انا بالنسبه لي كذا خلاص. بتنزله لهم اه بتنزله لهم مثلا حلو، يجي يقول لك لا انا عاوزه مستوي، لو لانه استوى تعود. ما يتاكلش ايه أصلاً. لانه هو تعود اصلا. نعطيها شويه رشه البهارات. العروسه جاهزه. يا سلام. العروسه قت. ايوه هذه العروسه جاهزه، تنطلق العجوزه. العجوزه العروسه. ما شاء الله. شفتوا مع بعض انا وابو عبد الله حبيبي، شفنا الخطوات شلون نسوي العروسه. جهزت العروسه ما شاء الله. جهزت ما شاء الله. ما شاء الله، بس تأخرت باقي في العريس. باقي العريس بس. وشفتوا الربيان، من قشر الربيان وقطعه وجاهز وقلوا في الزيت والتنعد. والحين نجرب نشوف. اول شيء نبتدي بالشوربه، نجرب الشوربه. بسم الله. شوربة سي فود كريمية على كيفكم ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف هذا ذكر على طول عرفت. النثية أحسن يكون فيها بيض بعد. ايه ما شاء الله خبرته. ربيان. احنا تدري شبه جزيرة قطر وكلها يعني بحر، إلا من جهة السعودية من جهة سلوى. فاحنا كلنا يعني تقريبا 70% اهل بحر ويفهمون في البحر. اهل قطر. اي ما شاء الله. بلش قول بسم الله. نبدي. يلا بسم الله. بسم الله. يلا توكل على الله. نجرب الربيان. الربيان وعندك بعد ما شاء الله تبارك الله. كاو كريسبي. قول بسم الله. تو حار. لا فريش. الربيان فريش. انا احبه زي كذا ما هو مستوي زايد. ايه عشان ما ييبس. انت تدري شيف ابو عبد الله، الربيان اذا سويته زياده وصار يابس خلاص ما يصير قاسي. قاسي. ما ينفع. قاسي ما شاء الله تبارك الله. حجمه كويس جيد. ترى حتى العشوه النكل. دائما اذا بتجرب شيء جربه لوحده بدون اي اضافات عشان يعطيك نكهه. عشان تعرف النكهه. الاسماك المشهوره عندنا ابو عبد الله في قطر كنعد والصافي والربيب وعندك الهامور. ملك الساحه الهامور. احنا في الحسا كنعد. الكنعد يعتبر رقم واحد عندنا بحكم ان عندنا الاطفال وما الاطفال يحبونه على اساس انه ما في شوك واجد. وحلو انه مشوي ومقلي. نعم صحيح. حلو. حطك. ايوه تسلم. زين. والله انا ادعي لك صراحه، من حبيبي. اكثر الناس اللي رحبوا فيني وانا جيت الحسا. حبيبي شيف فايز العباد ما شاء الله عليه. حبيبي. انسان طيب متواضع الله يعزك وحبيب ويساعد، ما قصر. بيض الله وجهه. وجهك يا حبيبي. الله يخليك حبيبي. الله يطول. ما اسوي الا الواجب حبيبي. الله يخليك. الله يسلمك. ها بتضبط خلطه؟ ايه الحين هالخلطه وهالصوص حط لي ابو عبد الله. نعم. مكس لي نوعين. والحين نسوي لك احلى لقمه. بالعافيه. لقمه صح. صح؟
هذا عندك هنا. أيوة. زين. أيوة. نزل لك عليه شوي من الرمان بعد. يا سلام. وشامل لا ياكل. خلى شامل يصور. ابو احمد. هلا حبيبي. جربنا الكنعد. ايه. وجربنا الربيان. ايه. نزول العروسه بعدين تزعل. كل شيء ولا العروسه. خلينا نجرب العروسه لا تزعلها. يلا بسم الله. يلا مدلعه شو مزينه ما شاء الله. ايوه شوف هاي العروسه. اول مره اجرب العروسه. اول مره يجرب احمد سمك القاروص. ايوه نجرب العروسه. بسم الله. جربها بدون رز كذا عشان تعطيني ايه رايك. بتشوف الطعم. يختلف شوي عشان نهري. بس زين. إيه. طبعا مقارنه بحجم السمكه وكذلك سعرها وطراوه اللحم تعتبر من الاسماك المفضله عندنا هنا. هني يمكن عشان متعودين على الاسماك النهريه، يمكن في انواع نهريه مالت المزارع. بس احنا علشان احنا متعودين على البحر والسمك الفريش، فيمكن هذا شوي طعمه اقل شوي يختلف. يا سلام يا سلام ولا لا؟ يا سلام يا سلام. يا سلام يا سلام. ما قصر ابو عبد الله وجابنا هني المطعم المشهور في الحسا بيت الكنعد. جربنا وياكم كل الاصناف اللي شفتوها من البدايه، شلون نظفوها للطبخ ليه صارت على الطاوله وكليناها. اتمنى عجبتكم حلقه اليوم. لا تنسون الاشتراك بالقناه، تفعيل زر الجرس، لايك وكومنت، ونشوفكم على خير باذن الله. صبحكم الله بالخير من بلادي الجميلة قطر، وحلقة اليوم مميزة. أنا وصديقي مارك راح اليوم كل الستريت فود، أقدم المطاعم في قطر. حياكم الله. يا سلام يا سلام. A new one.